السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي مع الصحه؟ رجعت لكم فيديو جديد من بعد الحلقيات ديال شهر تقريبا ما كاين باس. كان باش نحط لكم كل سيمانه صور باش ما تملوش مني ونتقل عليكم. اليوم راه نقدم لكم كيكه ديال الخيزو كتجي بنينه وهشيشه ورطبه. تبعوا المراحل حتى هي فيها شويه المراحل، تبعوا المراحل عفوا، وغتجيكم لذيذه بزاف. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. هنا عندي 4 الخيزوات متوسطه الحجم، حكيتهم بعد ما نقيتهم، حكوهم كلشي على حسب القلب ديال الخيزو حكوه. عندي هنا 4 البيضات متوسطه على درجه حراره الغرفه. عندي كاس ديال السنيده ديال العنبه، عنبه، كاس تاع العنبه ديال السنيده. عندي هنا كاس تاع معامر تاع العنبه ديال الزيت عملته في كاس صغيور. عندي هنا 2 كيسان ديال الدقيق ديال العنبه. عندي 2 ساشيات ديال الخمارات. عندي هنايا عندي هنايا كاس صغيور ديال الماء، يعني تقريبا خذوا الربع ديال كاس تاع العنبه ديال الماء اللي غنضيفو هنايا. ندوزو طريقه التحضير. هادشي كنحتاج طبعا وقبيصه تاع الملح، هادشي كنحتاج. ندوزو طريقه التحضير. قبل اول حاجه قبل ما نديرو الكيكه غادي نشد هاد الماء نخويه هنايا، وغناخد طحانه ديال العطريه، ماشي الطحانه المونيكس، كاس هذا ديال العطريه غنطحن فيه الخيزو في مونيكس. من بعد ما طحنت هذاك الخيزو نتوما كتشوفوا كيجي بحال العصيده. تقدروا ما بغيتوش تستعملوا السنيده بزاف، هو فديجه تبعوا شويه الصداع. انا مبغيتوش تستعملوا السنيده بزاف، خذوا داك الخيزو المستيك اللي كيكون ديجا حلو بزاف. تقدروا تستعملوا نصف ديال الكميه. اما بالنسبه للكميه هادشي اللي عندي انايا كاس ديال العنبه، ما يجيك لا حلو ما يجيك مسوس ما يجيك حتى حاجه، يجيك هو هذاك. غنضيف السنيده نص كاس، هو الاول غنضيفو هو الاول الزيت. غنضيف 2 البيضات. شي ليا كاع الدراري ما كيحملوش الخضره، وخصوصا الخيزو كيكه كتجي روعه فيها. ديجا وجدتها من قبل، اي حاجه كنبغي نوجدها لكم كنوجدها من قبل. تنشوفوا واش غادي تسبق ليا. غنشق نعملها ليكم. التيست فيا انا جات زوينه كنوجدها، غنصايبها لكم جات خايبه راه كناكلها انا. غنضيف الدقيق. من بعد ما كملت الدقيق حركت داكشي كتشوفوا بغيت نوريكم بدا العجينه كتقال. غنضيفوا 2 الاخرين. وغنضيف هذيك السنيده اللي باقا عندي. ما تخافوش السنيده ما غاديش خاصها تذوب، خاصها تذوب ما خاصهاش، ما غاديش تذوب ليكم عفوا، يعني غادي تذوب ليكم باش ما غادوبش ليكم. لا ضفتوها في النص الثاني ديال المراحل غادي تذوب ان شاء الله. نضيف السنيده اللي عندي، كنضيف الكميه الثانيه ديال الدقيق. نخلط هادشي مزيان. من بعد ما خلطت هاد المكونات كاملين، نتوما كيف تشوفوا العجينه كي كتجي ما خفيفه ما ثقيله. هانتوما تشوفوا انا جبت شويه ديال الخل اختياري بغيتو تضيفوه. غنضيف هكا تقريبا واحد نص معلقه صغيره ديال الخل، وغندير فوق من هذيك الخمارات. نتوما شوفوا التفاعل. نخلط هادشي مزيان. ما تحتاجوش انكم تستخدموا الضرب الكهربائي حيت ما غاديش تحرق لكم داك الدقيق. ما تحتاجوش انكم باش تطلعوا البيض باش تجيكم الكيكه زوينه. هانتوما كتشوفوا كتجي خفيفه ديك الكيكه، ثقوا بيا كتجي روعه الكيكه بزاف.
نجيب المول اللي غندخلو في الفران، غندهنو شويه الزيت. نتوما على حساب المول عندكم، واش تدهنو بالزيت ولا بالزبده ولا بالدقيق. انا كندهنو غير بالزيت. تقدروا تستخدموا اي مول عندكم. غندخلها الفران الفوق على درجه الفوق. عندي انا فران ديال الغاز، ما عنديش ديال الضو. كان عندكم ديال الضو تستخدموا على 180 درجه على حساب الحراره اللي عندكم. انايا غتكون 180 درجه. شوفوا نتوما على حساب الوقت، واش ساعه ولا ساعه الا ربع ولا نص ساعه. غنفرغ الكيك ديالي وغندخلها الفران حتى انها طيب. بالنسبه للكيك اللي بغى يدير فيها المكسرات، يعني اللوز ولا الكركاع ولا اي حاجه، يقدروا يستعملوا فيها المكسرات. انايا كنكتفي بها بحال هكا، باش كنبغي نذوق الخيزو اكثر. انا غنفرغ الكيك ديالي ومن بعد غادي نرجعو باش تشوفوا الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا من بعد ما غادي طيب لينا. او اللي بغى انه يستعمل هاد المول، او يستعمل المول ديال لي كاب كيك يعني او لي مادلين، يعني فرديين يقدروا يديوهم الدراري المدرسه. انا نفرغ الكيكه ديالتي. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالتي من بعد ما خرجتها في الفران. كتجي روعه ولذيذه، وكتجي رطبه من الداخل بحال الاسفنج. اللي بغى يزينها بامون افيلي، واللي بغى يزينها بالكاكاو، اللي بغى يزينها باش ما بغى. انا كنكتفي بها بهذا الشكل. هانتوما كتشوفوا نوريكم الشكل ديالها كي داير. كتجي رطبه بزاف وكتجي المنظر ديالها زوين. نتمنى ان تعجبكم الوصفه ديالي اليوم. ما تنساوش ان تعملوا لايك وتعملوا اشتراك وتعملوا جرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. نهاركم مبروك، بسلام عليكم.